السكر ده نحن المرة اللي فاتت جبناه كم؟ 300. 300. طيب 300 متأكد 300؟ 300. طيب 300 في 250 تديك كويس. تمام. يلا نظف النادي لانه نشوف الزباين، نشوف الحاجات دي كلها ورص لي الكراتين دي كده على جنب. تمام؟ okay. طيب تمام. بحر الصبا يا ابوي وين اللي مرحبا سمان. ايوه، جاي هنا؟ كويس تمام. لا، ما في حاجة، بس حاول شوية كده يعني، تعال بالشوارع يعني انت ما عارف البرنامج. تمام خلاص okay، منتظرك. اخوي. عثمان، خبر كيف؟ كيف؟ لا. مالك يا زول؟ يا زول عامل حادث لي 3 يوم يا اخي. حادث؟ اي والله. وحادث شنو ده؟ كيف احوالك؟ والله موتر بس. موتر؟ اي والله. كيف احوالك؟ زول شديد يا اخي. ان شاء الله بخير. تماما والله. انت كيف لا، عامل؟ تفضل. بخير؟ تفضل يا عثمان. الامور شنو؟ لا، تمام. طيب. تفضل. اي والله. تفضل. أقول اجيب لك شاي. شاي. أجيب لك شاي. لا. لا، شاي. شاي. أجيب لك، اشرب شاي. اي. والله ده كلام عجيب خلاص. اشرب شاي يا عثمان. جبنه. جبنه؟ جيب جبنه. ما في مشكلة، اجيب لك الجبنة، اجيب لك الجبنة. خش زول، خش زول شافني ساي. هذا الزول ده فات وين؟ تاخر تاخير غريب ذاته يا اخي. يا عثمان. شو مشيت وين يا اخي؟ ما مشيت اجيب لك الشاي. الجبنة يا أخي، الجبنة. الجبنة جاية، ما في لا، مشكلة. تفضل تمام، بس. الجبنة. تسجل مالك اقعد. اها، وناس البيت كيف يا اخي؟ لا، كويسين والله الحمد لله. ما عارف انا لو جيت كده متوتر يا اخي، متوتر شديد. لا، ما في مشكلة، تفضل، ما في حاجة، ما خليك relax يا عثمان، ما في حاجة. الجبنة حجيك والشاي حجيك. تفضل. اثبت ثابت هناك. ده شنو يا اخوي؟ تبيعني انا؟ ما بعتك لانك انت بعت الوطن. بسببك انا خشيت الصنفرطه، ما كنت عندي حادث، عشان كده انت بعت الوطن وناس كتيرة اتشردوا عشانك، عشان كده انا عملت كده. غلط ما بيتعالج بالغلط. اللي عملت انا بس صح، وفي زول مفترض يعمل كده.